نبقى في مصر، حيث تعد سياسة الإصلاح الاقتصادي التي تنتهجها البلاد إلى جانب الإصلاحات التشريعية والضريبية وصدور اللائحة التنفيذية لقانون الاستثمار، يعد ذلك من أبرز العوامل المهيمنة لزيادة معدلات الاستثمار في الفترة المقبلة. نتابع. من جديد، يرفع صندوق النقد الدولي توقعاته لنمو الاقتصاد المصري خلال 2017 و2018 إلى 4.1% و4.8%، ويتوقع كذلك معدل نمو اقتصادي ب6% في 2022، ووصول معدل نمو دخل الفرد بربع دول العالم بالسالب في 2016. دي شهادة دولية ليه بأنه هو بيسير في الاتجاه الصحيح. الاقتصاد المصري حقق حالة نمو غير مسبوقة في الفترة الماضية، خاصة أن البرنامج الاقتصادي بيستهدف خريطة مصر 2030 الاقتصادية. عدد المشروعات اللي تمت خلال الفترة الماضية بتؤكد أن في حالة نمو اقتصادي سوف تشهدها مصر خلال الفترة القادمة. وأعتقد مش تقرير صندوق النقد الدولي فقط اللي أشاد ببرنامج الإصلاح الاقتصادي المصري، ولكن هناك تقارير دولية أخرى أشادت بهذا الإصلاح. بدورها أعلنت الحكومة المصرية أن معدل النمو خلال العام المالي المنتهي 2016 و2017 قد سجل بالفعل 4.1%. وأضافت وزيرة الاستثمار أن الاستثمار يتأثر بما يجري من حزم إصلاحية في المجال التشريعي وعبر مختلف القوانين المحيطة بالاستثمار، وهو ما تنتهجه الحكومة، وبالتالي يقود لتحسن كبير في بيئة ومناخ الاستثمار. في خريطة واضحة للاقتصاد المصري، النمو الاقتصادي. صندوق اللائحة التنفيذية لقانون الاستثمار أحد المحفزات المهمة، وأعتقد أنه لجنة صندوق النقد وضعتها في الاعتبار، خصوصا أن الزيارة الحالية بتستهدف بعض النقاط المهمة بالنسبة للبرنامج الاقتصادي المصري. تتزامن التقارير الإيجابية بخصوص النمو الاقتصادي والاقتصاد المصري مع الانتهاء من اللائحة التنفيذية لقانون الاستثمار الجديد، وكذلك الانتهاء من الخريطة الاستثمارية، وأيضا بالتزامن مع المضي قدما في المشروعات القومية التي يدعمها الرئيس عبد الفتاح السيسي، مثل العاصمة الإدارية الجديدة ومدينة العالمين ومحور قناة السويس، التي تعد جميعها من أهم عوامل جذب الاستثمار في الفترة المقبلة، إضافة لما تتضمنه اللائحة من تقديم حوافز ضريبية للاستثمار في كل هذه المناطق الجديدة. التوقعات الجديدة لصندوق النقد الدولي بزيادة معدلات النمو تتزامن واقعيا مع تنفيذ العديد من المشروعات القومية على أرض الواقع، وتنفيذ مشروعات للبنية التحتية، وكذلك صدور اللائحة التنفيذية لقانون الاستثمار الجديد، والعديد من التشريعات الجديدة الضريبية والقانونية، وأيضا الإعلان عن الخريطة الاستثمارية، ما يجعل من مصر حقيقة قبلة للمستثمرين ومن أهم الأسواق الناشئة في العالم. حنان الخولي للاقتصادية السعودية، القاهرة.